من هاد ال solde. هادشي كلشي اللي غنوريكم دابا promotion البنات. كاين هاد الموديل هذا في ال gris، شوفوا les motifs كيفاش كيجيو. الثمن ديالها شحال؟ هذه première صبن. هذا كيتصبن، ماشي داك skaï cuir. هانتوما راه الثوب، شوفوا كيفاش كيجي. عرفتي شي حاجة خطيرة خطيرة يا البنات. وهادو les tailles فيهم شحال؟ هادو les tailles standard. هادو taille صغيرة وكبيره. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. كيف غادي تشوفوا هذا واحد المحل فيه ملابس تركيه، شي حاجة غزاله يا البنات، كيتواجد بالخيريه اللي كتكون بحي السلامه. غادي نوريكم واحد الهميزات رائعة وغادي نخليكم جميع المعلومات ان شاء الله في la vidéo. كنتمنى اللي شاف هكذا الفيديو يبارطاجي باش يوصل لاكبر عدد من الناس. وغادي نبدا لكم باول حاجة يا البنات. شوفوا لي البنات، غادي نبدا لكم باول article. ها نتوما المحجبات البنات هكا اللي ما دايرينش ال voile، اي وحده راه غتستافد من هاد les articles. شوفوا ليا كيفاش كيجي من التحت. ها نتوما نبين لكم هكذا les détails، شي حاجة رائعة والسخونه ديال هاد الوقت. يعني هادو كيتلبسوا مع السراول، كيتلبسوا مع الصايات. كيف غادي يبان لكم هادو راه تيقولوا لهم الليكيتا، هادي راها طويله. ها نتوما شي حاجة غزاله، شوفوا ال détail كيفاش كيجي من التحت، كيجي بحال هاد الصديفات هادو. شوفوا، وهذا راه سخونة، تلبسوها كيف قلنا مع الصايات، مع السراول، مع شما لبستوها. ها نتوما شوفوا هذه فيها جوج ديال اللوينات. شوفوا هاد الخزي ديالها كيفاش كيجي. و les tailles ديالهم هادو شنو هما؟ عندك فيهم L، ال M، XL. ال L وال M وال XL. وال XL. ها نتوما شوفوا ليا. والثمن هادو بشحال كيبقاو عافاك؟ هادو كيبقاو 100 180 درهم. 180 درهم. ها نتوما البنات شوفوا، سارعوا سارعوا الاستفاده. هاد الشيء راه كلشي اللي كنوريكم دابا كمية جد محدوده. شوفوا ليا في ال col كيفاش كتجي، شي حاجة غزاله يا البنات. ها نتوما هاد الخزيه شي حاجة غزاله غزاله يا البنات. شوفوا ليا هاد ليكيتا حتى هي، ها نتوما شي حاجة خطيرة يا البنات. شوفوا كتجي هكذا طويله، لبيسه محترمه. شوفوا من التحت كيفاش هاد ال motif اللي فيها من التحت، بلاتي نوريكم شي حاجة خطيره. والموديلات البنات راه ما كيدوروش في السوق. ها نتوما نفس هاد ال motif اللي كاين لتحت كاين الفوق هنايا، شي حاجة غزاله. وفي الكميم ديالو بلاتي نوريهم، شوفوا لي الكميم، الكميم كيجي هنايا الاستيك. ها نتوما شي حاجة رائعة رائعة يا البنات. وهادو بقات les tailles، شحال بقى قلتي لي في les tailles؟ بقى ال double XL. بقات فيهم ال double XL في هاد اللوين. سارعوا البنات الاستفادة من هاد ال solde. هاد الشيء كلشي اللي غنوريكم دابا promotion البنات. شوفوا ليا كاين هاد الموديل هذا في ال gris، شوفوا les motifs كيفاش كيجيو. الكميم عفوا، الكميم حتى هو ها نتوما راه كيجي الاستيك. وشوفوا ليا les motifs كيفاش كيجيو. وحاجه مستورة. حاجة مستوره، يعني اي وحده راه ممكن تلبسها، ممكن تستافد منها. شوفوا ليا والتويبه البنات راه شي حاجة سخونة ها نتوما. وال qualité شي حاجة رائعة رائعة دائما البنات ال qualité. كنتمنى انكم تزوروا المحل باش تشوفوا على عينيكم هاد الهميزات. هذا قلت لي بقاو فيه les tailles شحال؟ بقى ال double XL وال L. ال double XL وال L. والثمن ديالهم؟ ثمن 150 درهم. 150 درهم. شوفوا لي البنات هاد الشيء كلشي promotion، سارعوا للاستفادة من هاد الهميزات. الموديل هذا. شوفوا لي هاد الموديل. هذا كاشمير، خيط زوين، qualité مخير. ها انتم هذا كيف قالت لي لاله امينه، هذا كاشمير خيط. خيط. كاشمير خيط. وهنايا شوفوا لي هنايا هذا skaï ديال الثوب. هذا كتقول لي راه صبن ورد وخدموا به صبن بزاف. واي taille كتلبسها يعني لباس، واخا السمول كيقدر يلبس حتى L، M، XL. وهادو شنو les tailles اللي بقاو قلتي لي؟ هذا بقى فيها السمول صافي. بقات فيها السمول. السمول. شوفوا لي شي حاجة خطيرة يا البنات، ها نتوما. والثمن ديالها شحال؟ هذه بغي 150. 150 درهم. يعني عشاق ال noir شوفوا كيفاش كيجي، شي حاجة خطيرة ها نتوما، رائعة رائعه. شوفوا ليا les détails هنا كيفاش كيجيو، كيف كتشوفوا معايا. نعم. مع السروال مع الصايه. ها نتوما شوفوا ليا. والتويب، التويب البنات يعني خصكم تجيو باش تشوفوا على عينيكم. شوفوا ليا التويب شي حاجة رائعه، صبن ورد. كاين فيها هاد اللون هذا، وكاين عفوا كاين فيها ال noir بهاد هاد الباج، والاخرى شنو هي؟ كاين هاد الشكل هذا، وكاين هاد الموديل هذا، يعني نفس الثوب غير هو les motifs مبدلين. شوفوا ليا هنا les motifs كيفاش كيجيو. وهادو les tailles اللي فيهم شنو؟ فيهم. فيهم ال L وال small اللي هادو بقاو فيهم ال L وال S وال L. كيكونوا ان شاء الله تيكونوا موجودين، يعني كيكونوا فيهم les tailles حتى double XL. اها، ولكن دابا البنات بقات فيهم ال S وال L. ال S وال L. والثمن ديالهم هادو شحال؟ هادو 150. 150 درهم البنات. شوفوا ليا، كاين هاد الموديل هذا كيجي droit، هانتوما les motifs كيفاش كيجيو، نحاول نبين لكم. شوفوا هنايا شي حاجة خطيرة خطيرة البنات في المباشر، عرفتي مع ال noir شوية ما عطاش حقه مع الاضاءه. شوفوا لي الكميم، تويب رائع رائع يا البنات. كيف كنقول لكم والله الا باينه، غير جيو وشوفوا la qualité بعينيكم. وهذا les tailles اللي فيه، شحال قلتي لي بقات؟ سمول. بقات فيها السمول، والثمن؟ ثمن 150. 150 درهم البنات. ندوزو الموديل اخر، كاين هاد التريكوات هادو، شوفوا كيفاش كيجيو هكذا، فيهم الجويبات من هنايا. هذا الصوفه مطلوقه، هانتوما. يعني cache زوين بزاف و la qualité راها مخيره. رائعة رائعه، مفيني مزيان، شي حاجة غزاله. هذا فيه ثلاثة ديال اللوينات، كاين هاد ال gris، ها نشوفوا اللون الثاني عافاك. شوفوا ليا ال noir ديالو سيد الالوان البنات، وهذا داك ال noir الزوين، هانتوما داك ال noir الزوين هذا. ال foncé. ال foncé، عرفتي راه بلاتي ما بانش مع الضو، سمحوا لي ما كيبانش لكم مع الضو. المهم هذا داك ال noir ال foncé الزوين، واللون الثالث شوفوا ليا هاد الباج، هانتوما شوفوا ليا كيفاش كيجي، الكميمات مقبوطين وكيجي بالحزام، ياك فيه الحزيم ديالو؟ فيه شي حاجة اللي bonne. فيه الحزيم ديالو. حاجة اللي زوينة بزاف. رائع والله الا غزال، تبارك الله عليكم. وهادو les tailles شحال فيه قلتي ليا؟ double XL. double XL. double XL كتلبس ال L وال M. كتلبس ال L وال M، والثمن ديالو؟ الثمن ديالهم 180. 180 درهم. كاين هذا الموديل هذا شوية قصير، وكاين واحد style اخر طول منه، انا غنوريه لكم. وشوفوا لي البنات هذا الطويل ديالو، انا غنبعد لكم باش تشوفوه. شوفوه هانتوما طويل، راه هابط تقريبا، راه فايت الركبة هذا. شوفوا كيفاش كيجي، تقريبا نفس ال style ديال الاولاني. شوفوا لي هانتوما الجويبات كيفاش كيجيو. الظهير ديالو. شوفوا في الظهر كيفاش كيكون، عفوا الحزام ديالو، بلاتي نوريهم. شوفوا لي الحزام البنات، راه مخيط فيه، يعني ما كتبقاوش واحلين معاه، مخيط فيه. واللوينات فيه ثلاثة ديال اللوينات، ال gris ديالو ها هو، شوفوا ليا، وال noir سيد الالوان البنات. ها انتم راه غيبان لكم هنايا داك ال noir ال foncé هذاك الزوين، و la qualité ما نتذكروش عليها البنات، غير تجيو المحل باش تشوفوا على عينيكم ال qualité ديال ال produit اللي كنوريكم. ودابا البنات ندوزو لهاد style ديال les jupes، هاد الصايات هادو. هذا سكاي، شنو قلتي لي؟ سكاي première، هذا ال qualité التركية، راه ماشي سكاي cuir. ها انتم البنات هذا كيتصبن. هذا كيتصبن، ماشي داك سكاي cuir. ها انتم راه الثوب، شوفوا كيفاش كيجي، بلاتي. ها انتم البنات هذا ماشي بحال داك ال cuir اللي كاين دابا، بلاتي، هذا ديال تركيا. ها انتم راه الثوب رائع رائع يا البنات، شي حاجة خطيره. ها انتم كيفاش كيبري. كيتصبن هذا. كيتصبن، يعني الصبن ورد وخدموا به بزاف. شوفوا اللوينات ديالو، كاين داك البوردو اللي شفنا، كاين noir، ها انتم كيجي هكا plissé. السميطه ديالو. والسميطه. كاين هذا اللي بلاستيك. شوفوا. تا هو راه فيه اللوينات ديالو. هذا كاين ال marron وكاين ال camel فيهم. شوفوا لي اللوينات كيفاش كيجيو، والثوب راه مطلق. حاولي عافاك غير شوفوا ها نتوما، عرفتي شي حاجة خطيرة خطيرة يا البنات. وهادو les tailles فيهم شحال؟ هادو les tailles standard. هادو كيلبسوا taille صغيرة وكبيره. هادو les tailles standard البنات، والثمن شحال؟ ثمن 150. 150 درهم. ها انتم البنات شوفوا ليا مزيان الصايات كيفاش كيجيو، شي حاجة خطيرة خطيرة يا البنات. يتلبسوا هكذا مع les bottes، يعني هذه هي وقيتهم، وكيمشيو كيف قلنا مع السميطه ديالهم. شوفوا كيفاش كتجي، شي حاجة رائعه، والثمن البنات اكثر من مناسب. سارعوا الاستفادة من هاد ال solde. ها انتم البنات بقاو دائما في الصايات. شوفوا ليا كاين هاد style هذا، ها انتم شوفوا كيفاش كتجي هادي، تبارك الله سخيخنه وديال هاد الوقت ما شاء الله، شي حاجة رائعة يا البنات. شوفوا كيفاش كتجي. الشكل الثاني اللي فيهم كيجيو هكذا الاستيك، ها انتم راه كتجي هكذا évasée، تويب خطير خطير البنات. شوفوا ليا ها انتم، عرفتي شي حاجة اكثر من رائعه. وهذه كتجي بها هاد بحال السنيسله هذه، شي حاجة رائعه. هاو الثمن عافاك هادو. الثمن 120 درهم. 120 درهم البنات، شوفوا ليا. و les tailles شحال كيلبسوا؟ taille standard. taille standard. les tailles. taille standard البنات. هاد الصايات هادو، سارعوا سارعوا الاستفادة من هاد الهميزات. كنتمنى البنات ان هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تبارطاجيوه باش يوصل لاكبر عدد من الناس. كيف قلت لكم، المحل راه متنوع، عرفتي، فيه بزاف ديال les produits، ان شاء الله غادي نشاركها معكم. عندهم هكذا ملابس داخلية ديال النساء، عندهم العبايات، يعني كاين بزاف بزاف ما يدار. المهم كنتمنى ان هاد تشكيلتنا الاعجاب ديالكم، واللي بغى شي حاجة يتواصل معاهم في رقم الهاتف اللي غادي نخلي لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. وهذا ما كان، نتمنى لكم فرجه ممتعة والسلام عليكم.